الشمالي. الناس راهي تتطور وراهم جيراننا، ما همش بعاد علينا كثير. شاهدوا، والله نغيروا برك، احنا ما راناش نحسدوا، ولكن ماذا بينا. نلحقوا هادو، اقسم بالله 2000 ما نلحقوهمش، والله 2000 ما نلحقوهمش. لا، إن شاء الله نلحقوهم. sauf ان شاء الله. ان شاء الله نتمناهم، معليش. لا. نتمناهم. لا، ربي يحب الخير للعباد وكاع اللي خلقهم، بصح ربي ولا أو لا. شاف ولا ربي شافك معوج ما تحبش تخدم يخليك هكذاك، ماشي انتم ربي كل حاجه. ربي كي خلق العباد يحب لهم الخير، بصح حنا اللي رانا معوجين. انت كيفاش تلحق تولي هكذا؟ لازم le jour وين les supporters يولي ما عندوش droit يدخل لل terrain يسب ال président، ما عندوش droit يدخل لل terrain يهاجم على l'entraîneur كي يكون يهضر. l'entraîneur كي يدير شخص تكون عنده شخصية تاع الصح، شخصية ماشي تاع الكذب، يجيبوا له لاعبين ويحطوه ويستنى هكذا ويولي ماشي كاع، حاشا quelques-uns. ما كاش certains clubs عندهم des présidents، certains clubs، لا عيب، اقسم بالله غير عيب. لازم تكون محاسبه ويتبعوا الناس هذوما، c'est pas normal. صح، parce que حباك الناس يتطور وحنا رانا نولوا اللور. الناس تبني des centres، اخويا انت 200 مليار في العام تصرفهم، centre d'entraînement ما عندكش، c'est pas normal. salle musculation ما عندكش. علاش؟ parce que يخافوا من les supporters. انا خويا نخرج، انا رئيس فريق نخرج نقول لهم voilà، انا هذا العام، العام الجاي، العام الجاي ما نلعبش على les titres، انا عندي مشروع. ليون نهار بناو الستاد تاعهم واش قال لهم؟ قال لهم خويا ما تسناوناش les joueurs، ما نجيب حتى joueur، عندي ملعب نخدمه نولي ندخل دراهم. دار لهم دوكا ملعب، بنى لهم ملعب. ليون دوكا يقدروا يجيبوا لاعبين. يقدروا دوكا يعاودوا يشتروا.